السلام عليكم الاخوان والاخوات، مرحبا بكم مره اخرى في هذه القناه. من بعد هذه العطله ديال العيد والعطله العمليه، نتمنى تكونوا قضيتوا اوقات ممتعه مع الاهل ديالكم والاقارب، واللي سافر نتمنى يكون قضى يعني اوقات ممتعه في السفر ديالو، التقى بالاصدقاء ديالو. صراحه يعني العطل مهمين في الجانب المهني، لانهم كيعاونوا شي شويه الانسان يترسل عاوتاني من جديد ويجيب واحد الطاقه اللي هي ايجابيه باش يبدا العام الجديد، سواء كان العام دراسي او عام ديال العمل. الموضوع اللي غادي ندويو عليه هو صراحه واحد الموضوع اللي جاوني فيه بزاف ديال الاسئله، وبزاف ديال الناس طلبوني باش ندوي فيه، وكنأخر فيه حتى باش نشوف الوقيته المناسبه. الموضوع هو الموضوع ديال التجاره الالكترونيه، الاي كوميرس. الاي كوميرس صراحه، الاي كوميرس غادي نعطي واحد النبذه، واحد التقديم اللي هو بسيط. هو ديما غادي اون باراليل مع الانترنت، باش ما الانترنت كتطور في شي بلاد، باش ما الاي كوميرس كيتطور، وكيدخلوا الابناك حتى هما في هذا الجانب هذا، كيطوروا وسائل ديال الدفع عبر الانترنت. بالنسبه للامريكان مثلا في التسعينات، بالنسبه لاوروب في البدايه ديال 2002 2003 بداو شركات بحال برايس مينيستر، بحال جوديل وشركات اخرين. هنا في المغرب عندنا صراحه كانوا الناس اللي كيديروا الاي كوميرس ديجا في يعني بين 2000 و 2010، ولكن صراحه من بعد 2010 عاد بدا الناس كيتانتريسيو شويه سميتو التجاره الالكترونيه. في 2012 بدات لا بلاتفورم الاولى عندنا في المغرب اللي هي جوميا، ومن ثم بداو الناس يعني كيسولوا شنو هذا الدومين هذا، بداو الشركات والاشخاص كيتانتريساو لهذا الدومين هذا. دونك اللي بغيت نقول هو راه ماشي واحد الدومين اللي هو عنده يعني واحد التاريخ اللي هو كبير، مثلا 40 سنه 50 سنه 100 سنه، يعني كلشي راه من 2000 الفوق عاد بدا سميتو. صراحه عندنا في المغرب متى بدا كيديموقراطيزا، يعني ملي بدات الانترنت كديموقراطيزا، يعني كتوصل لجميع المدن جميع القرى عندهم الانترنت، والديبي غادي وكيطلع. دونك تقريبا الاي كوميرس في المغرب بدا في 2014. بغينا يعني نقولوا امتى بدا، صراحه بدا في 2014. لي ميتي اللي كاينين في الاي كوميرس كاين بزاف ديال لي ميتي، يعني باش تبيع وتشري في الانترنت وتربح من الانترنت كاين بزاف ديال لي ميتي. كاين يعني الموضوع سميتو التجاره الالكترونيه، ولكن كندوي على الانترنت اون جينيرال، يعني كيفاش تربح الفلوس من الانترنت. كاين في الانترناسيونال مثلا كاين الدروب شيبينغ، يعني كتشري سلعه من واحد البلد وكتبيعها في واحد البلد اخر. وكاينين مؤسسات بنكيه فيرتويال اللي كيعاونوك في هذه العمليه هذه. كاين شركات ديال الشحن الشيبينغ اللي كيعاونوك بهذه الطريقه في هذا الشيء كامل. وانت كاين في بلاصتك في المغرب كتشري مثلا من تشاينا وكتبيع في اليو اس اي، ولا كتشري من تشاينا وكتبيع في اليوروب ولا هذا، وانت في البيرو ديالك ولا في البيت ديالك. كاين دي ميكانيزم اللي بغى التفاصيل ديال هاد المواضيع هادو، لانه انا ما غاديش ندخل معكم في لي ديتاي، لانه غادي يخصني بزاف ديال الوقت باش ندخل في لي ديتاي ديال هاد المواضيع كاملين. كاين بزاف الشباب المغربي بارك الله راه قايمين بالمهمه، كاينين اللي دايرين دورات اللي هما مزيانين في سواء في الدروب شيبينغ لا في الكاشون ديليفري الى اخره. دونك عندنا لو دروب شيبينغ هذا كتبيع وكتشري على الانترناسيونال، يعني الجلوبال او انترناسيونال تريدينغ. كاين الكاشون ديليفري اللي هو اللي كيدار خصوصا في يعني النصف الجنوبي ديال الكره الارضيه، من هنا حتى للهند. يعني علاش كاين كاش اون ديليفري في النصف الجنوبي ديال الكره الارضيه، لانه شويه ما كايناش الثقه بين البائع والمشتري. اما في اليوروب في اليو اس اي في الجابون شي الدول اللي هما متقدمين، يعني كاين لو فري اي كوميرس، يعني البيمنت اونلاين، كتخلص اونلاين، كتشري كتشوف البرودوي وكتخلصو عاد ديك الساعات كيشيبي لك كيليفري لك البائع. في الدول بحال شمال افريقيا اسيا الى اخره، الهند وكل الدول هادو، امريكا الجنوبيه، هو كاين كاش اون ديليفري، يعني الدفع عند الاستلام، حتى كتوصل السلعه عند الزبون عاد كيخلصها، وإلا ما عجباتوش يردها لك، وإلا كاع ما يجاوبوكش. دونك لي ميدي كاين دروب شيبينغ، كاين لي كوم لوكال، كاين ريسكينغ.
الريسكين. السكين هو الجلد، يعني الريسكين يعني كنبدل ليه الجلد. كتاخذ شي لعبه ولا مثلا فيها واحد الضفدع كينقز، انت كتبدل هذاك الضفدع كدير فيه تمساح وكتبدل ليه السميه وكتبدل داك الصفيحه وكتعاود تبيعو. كاين الناس اللي اختصاصيين في هذا السميه، كنعطيكم انا غير لي موكلين، نتوما غتمشيو تقلبوا عليهم ويعني يعني وتانفورماو. كلشي راه كاين في الانترنت، كاين جوجل، كاين اليوتيوب، كاين بزاف. الا عندك اللغه شويه مع اللغه الانجليزيه شويه، راه غادي توصل لشي معلومات اللي هما مزيانين. كاينين لي زاجونس ديجيتال، يعني لاجونس ديجيتال كتاكسبيرمونتي هو الاول مع راسك، يعني حتى كتفهم شويه في هادشي ديال الماركتينغ ديجيتال، كيفاش دير لا بوبليسيتي سور انترنت. هذيك الساعات كتحل اون اجونس ديجيتال، يعني كما هي اجونس تراديسيونيل كاين دي زاجونس ديجيتال. كتمشي عند الشركات كدير لهم لا بيب في الانستغرام، في الفيسبوك، في البينترست، في لي بلاتفورم اللي كاينين. كدير لهم ليتود كامله ديال لو مارشي ديالهم، وشنو غادي يبيعوا وشنو سميتو، يعني كلشي هذا الشيء في التسويق عبر الانترنت، يعني اون اجونس ديجيتال. كاين الفوركس، يعني التداول بالعملات، كتشري وكتبيع. وهذا ما غاديش ندوي لكم انا على المبادئ، واش هذه خايبه واش زوينه، واش هذا كل واحد والضمير ديالو. ولقيتها فاش غادي تبدا انت ديك الساعات كتقلب كتقرا، كتشوف الجانب الديني، كتشوف المبادئ ديالك، كتشوف الجانب الربحي، كتشوف شحال خصك ديال البيدجي، كتشوف شحال العدد ديال الامور. انا كنعطيكم غير السميات لانه الوقت ما غاديش يكفيني. كاين مثلا ادسنس. كاين ادسنس يعني كدير واحد لاشين يوتيوب كطلع، ولا واحد البلوغ، ولا واحد هذا، ملي كيوصل لواحد النيفو ديال سميتو ديال الترافيك كتسوميتيه لجوجل، كتعطيه لهم، وديك الساعات هما باش يحطوا لك الاشهارات تمايا، وكيعطيوك فلوس على كل نقره. سا ديبون دو المجال اللي خديتي، سا ديبون دو الناس اللي كتستهدفهم الى اخره. كاين فريلانسينغ. دابا كاينين دي بلاتفورم انترناسيونال بحال فايفر، بحال ابور، بحال خمسات، بحال هادو كاملين. عندك شي موهبه، عندك شي حاجه كتعرفوا ريفيرونسمون انترنت، كتعرف دير لي ديزاين، كتعرف دير لا كرياسيون ديال لي باج ويب، كتعرف اي حاجه كديرها، عندك فويس اوفر، اي حاجه كتعرف ديرها كتحطها تمايا، وكتحط دي جيك ديالك، كتحط لي بري اللي بغيتي لكل حاجه، وكيجيوك لي كوموند. يعني كتصبر شي شويه حتى كتجيك هذيك الفيرست سيل، لا بروميير كوموند صافي، وكتبدا شويه كتشهر. وكاينين يعني اشخاص اللي مشاو في هذا الدومين هذا، ويعني عايشين فيه. اش كاين باقي في سميتو؟ كاين تريدينغ، يعني لا بورس، كتشري لي زاكسيون وكتعاود تبيعهم، وكتبع الاخبار وكتبع هذا، باش تصور شي شويه بين في هذيك لا فونت، لاشا اي لا فونت ديال لي زاكسيون. كاين بزاف، هادو تقريبا واحد 6 ولا 7 ديال لي دومين اللي هما باينين بزاف، يعني تقدر تربح منهم الفلوس سير انترنت. ولكن كاين بزاف ديال لي دومين اخرين اللي تقدر تربح منهم.